هايفا. جون قل له هاي لخاله. شو خاله؟ عم تقطف تين مع جده؟ أنا عبالي من بلدي.